السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نفصلوا جلابه ايفازي. كما شرحت لكم في الدرس درنا جلابه ايفازي بالاكمام غاغلون على شكل مطرقه. هاد الجلابه هذه اللي غادي نفصل ان شاء الله غادي نفصلها في هاد الثوب هذا كنقولوا له البيكي. البيكي معروف يعني مزيان في العالم، يعني معروف بان شركه لاكوست هي اللي كتخدم فيه. ملي كنمشيو يعني ناخدو دوك لي بولو ديال لاكوست فكنشوفوا لا كاليتي ديال الثوب ديالهم فهي لا بيكي. بيكي يعني كيكونوا فيه تقيبات. الثوب هو هكاك تقيبات، يعني فيه لا كاليتي بزاف ديال هاد النوع ديال الثوب. هو يعني كنخدموا به بزاف البولو. انا غادي نخدم فيه جلابه لان الزبونه ديالي هي اللي جبتو وقالت لي بغات دير فيه جلابه عصريه، يعني بالاكمام ديالها بالكابيش ديالها. الثوب اللي خدات لي السيده فيه 2 متر في العرض، يعني هذا كيخول ليا انني نقدر نفصل فيه الجلابه، يعني مطويه على 4. كما شفتوا انا طويتها يدا على 2، من بعد عاوتاني طويتها باش ولات ليا مطويه على 4. بما ان يعني الدوره ديال اسفل الجلابه ديالي فيها يعني ما فيتاش لان منين طويت انا على 4 ولات عندي 50 سنتيمتر. يعني خاص الدوره اللي غادي تكون في اسفل من نقسم انا الثوب على 4، يعني ما تكونش فايته ليا 50. ملي ما تكونش فايته ليا 50 فهذا كيعطيني يعني انني الحريه انني نفصل الجلابه ديالي يعني نطوي على 4. اذا بعد ما طويت الثوب ديالي على 4 غادي ناخذ هاد لي باترون ديالي الامام والخلف، غادي ندير واحد فوق واحد. يعني غادي ندير في الاسفل غادي ندير الامام، هذا هو الربع ديال الامام وهذا هو الربع ديال الخلف. غادي نحطهم اون فاس، يعني الخطوط الاساسيه ديال الامام والخلف غادي يكونوا متطابقين، يعني كل خط غادي فوق من الخط الاخر. من بعد غادي نلصقهم حتى في النصف ديال الخلف والنصف ديال الامام يكونوا يعني واحد فوق واحد، ما يكون حتى واحد فيهم فوق الاخر، باش انا ندير فصاله وحده. يعني ملي نبغي نفصل دابا هاد الجلابه غادي نفصلها دقه وحده، يعني غادي نفصل الخلف والامام في خطره وحده. غادي نفصل الخلف والامام. الامام فهو كيكون دائما قصير، يعني من هاد الناحيه كيكون قصير، والخلف كيكون قصير من العرض، يعني كيكون ناقص في العرض. اذا باش انا يتمكن بانني ما يكون حتى واحد فيهم يعني عند ناقص ليا، يعني الا كنت غادي نفصل الخلف ما يكونش يعني الا جيت نفصل هذا بوحدو بحال هكا وتوم طوي على 4 فغادي يكون عندي نقص في العلو، يعني من جهه الكتف ما غاديش يكون قد الخلف. لهذا انا حطيتهم مع بعضياتهم. انا غادي نتمكن انني نفصل هذا، وغادي من بعد منين غادي نفك هاد الطروفه بجوج ديال الامام والخلف. ديك الساعه غادي نعدل الامام ونقطع ليه داكشي اللي مازال شايط، والخلف غادي نعدل ليه العرض، يعني داك القياس اللي زايد عندي هنايا الفرق ما بين الامام والخلف غادي نقطعو، وغادي يولي عندي الخلف والامام هما القادين. صافي هذا هو، يعني هذه هي الطريقه اللي كندير انا شخصيا باش كنبغي نفصل مثلا من الملابس اللي كيكونوا عندي مجموعين من يعني ما فيهمش الخيط لا في الامام ولا الخلف. غادي نقاد انا الباترون ديالي هكا يعني نشدو بالفنيتات. دائما غادي نخليو سنتيم ديال الخياطه في الاسفل، يعني في الدور الاسفل ديال الطول غادي نخليه 2 ديال السنتيم، لان عندنا حنايا هاد الملابس ديال الرياضه كندوزو لهم الخياطه يعني 2 سنتيم صافي. صافي انا فصلت الجلابه كما قلت لكم، دايره انا الخلف فوق الامام وفصلتهم يعني في دقه واحده. اشنو بقى ليا نعلم دوك الخطوط الاساسيه، يعني كل الخطوط اللي عندي في هذا الموديل غادي نعلمهم باش منين نبغي نخيط الموديل ديالي يكونوا عندي واضحين. انا درت اسفل الصدر وهذا الصدر، هادو الدقات هادو ديال الجيب كما شرحنا غادي تا هما نعلمهم باش منين نبغي نلصق معاهم الجيب ديالهم يكونوا عندي باينين، نعلمهم ولا في الامام ولا في الخلف باش يكونوا واضحين. هذا الشريطات كما شرحنا هادو ديال يعني لو فون ديال دو بوش، يعني الداخل ديال الجيب. صافي دابا غادي نفرق هذا الطروفه، يعني الامام والخلف، ونعدلهم كل طرف غادي نحط فوق منه امام ولا الخلف ونعدل باش نشوف يعني الخلف كما قلنا عنده هاد البلاصه عاليه بزاف على الامام، يعني خصني نعدل الامام.
والخلف عنده نقص في العرض، يعني غادي نعدلو على هذا القياس ديال الامام. ما نساوش نديروا ديك الضربه اللي كنديروا ديال يعني لوغلي، ديك 2 سنتيمتر خصني نعلمها بالمقص هنا باش ملي نبغي ندير اللوغلي ديالي نعرف شحال خصني نطوي. صافي هادشي اللي غادي ندير، غادي نعدلهم بجوجهم باش نشوف كي غادي يديروا. التعديل اللي غادي يكون عندي دابا في الامام، هانتوما كتشوفوا انا فرقت التواب، يعني دابا درعار الامام هذا فين غادي يكون عندي التعديل. غادي يكون عندي التعديل هنايا جهه يعني الدوره ديال الكتيف وجهه الكول، لان الخلف انا فصلت الفوق على القياس ديال الخلف باش منين نبغي نفصل الخلف يكون عندي القياس ديالو. وهنا غادي يكون عندي شويه شاد، معليش غادي نقطعو بالمقص وغادي يحيد. مي في العرض ديالو فهو العرض ديالو هو ما غاديش نعدلو، حيت خديت انا العرض فاش فصلت خديت العرض ديال الامام. والقصات ديال الخطوط الاساسيه هما مقادين، ما عنديش شي تعديل من غير هنايا. انا غادي نعدلو دابا. وما ننساش انني ندير القصه ديال نصف الامام، عندي القصه غادي توصل عندي حتى اسفل الصدر، وحكايه غادي نديرو فيها ان شاء الله لا فيرميتور كلا غير انا نديرو فيها السلسله. فغادي نقطعها يعني حتى ماشي حتى الخط بالضبط، مي غادي نخلي 1 سنتيم قبل ما نوصل للخط ديال اسفل الصدر ونحبس. دابا غادي نعدل الخلف. انتما كتشوفوا الخلف عندي هو هذاك، يعني منين فصلته في الاول فهاد الدوره ديالته ديال يعني جهه الطوق وجهه الكتاف جاتني هي هذيك. فين كاين عندي التعديل اللي غادي نعدل في القصه عي في العرض، لانني كما شفتوا خديت العرض ديال الامام، والعرض ديال الامام فهو اكبر من الخلف، فيعني غادي نقطع وغادي نخلي غير واحد القياس باش غادي ندوز عليه السوجي صافي ما تبقى غادي يحيد. صافي بعد ما فصلت الامام والخلف شفتوا الطريقه اللي درنا. دابا غادي نحط الكم، غادي نحط الكابوش، يعني غادي نحطهم في الطرف ديال الثوب ديالي باش نعرف كل واحد فيهم فين غادي يجي بلاصتو. ودوك الطرفه اللي كيكونوا شيطين ليا من منين فصلت الامام والخلف، يعني يكون واحد الطرف باينين يعني مزيانين. هادوك هما اللي غادي ندير بهم داك يعني لو فون دو بوش. انا غادي نخدم لو فون دو بوش غادي ندير غير واحد، لانني غادي نلصقهم بديك الخيطه ديال الماكينه ديال الكونتوز، فما نحتاجش ندير جوج. الا بغينا نديرو جوج في يعني غادي يتلصقوا مع بعضياتهم ويكونوا لداخل ديال الجيب، يعني ما يكونوش لاصقين على الامام. ولكن الا درت واحد فضروري خصني نلصقو مع الامام باش يعني يبان ليا بانه راه جيب، يعني ملي يخشي الواحد اليد ديالو يكون مجموع ما يكونش والو في غير الخوا. يعني هاد الطروفه هادو فكافيني باش انني ندير دوك الجوج ديال الطروفه ديال الجيب. هادو غادي يعني هاد الثوب هذا كافيني بانني نخرج منه هاد الموديل ديالي. صافي هذا الكم غادي ندوز عليه يعني سنتيم ديال لولي وديال الخياطه، وعندي 2 سنتيم في الاسفل ديال السوار ديال يعني ديال الثنيه. الكابوش حنا درنا ليه 2 سنتيم ديال الثنيه، لاننا ضروري نديرو الثنيه هذه في الكابوش بحال هكا. الا بغينا نديرو ليه السير فكنديرو ليه واحد يعني الا بغينا نديرو ليه داك الحزام اللي كيكون هنايا في هاد 2 سنتيم. فغنجيو تقريبا حتى لهنا، وغادي نديرو واحد العوينه يعني دوك الفتحات اللي كنديرو ديال الازرار فنديروها تكون يعني ما فيهاش سنتيم واحد. ولا نديرو دوك لي زويل راه كيتباعوا، يعني اللي عنده لي الماكينه يديرها هنا مزيانين. انا بعض المرات كندير هذه بعض المرات هذه على حسب الموديل. دابا صافي بقى لي نقطع هادو. ملي كون كنفصل هاد سميتو هاد الكم، ما نقطعش هاد البلاصه، نديرها بحال اون بانس بحال هكا ونخليها منين نخيط ونخيطها بحال بانسه، من بعد نقطعها بالسورجي او لا يعني الانسان كان متحكم، يعني نيت في السورجي كيدوز عليها وتتقطع. كنعلم هاد البلايصه هادو بالمقص، وكندير هنا واحد النقطه هذه هي البلاصه فين غادي تكون يعني الحد ديال الطول ديال الكتف. يعني نتوما عرفتوا بان هذه اشنو كتعني وهذه اش كتعني، يعني هذا هو الطول ديال الكتف ديال يعني الامام والخلف.
هذا الخلف وهذا الامام. الامام كنديروا ليه الدقه هذه وهذا الخط هذا باش نميزوه، والخلف هو كيكون ما فيه والو. اذا هنا هذا هو الكتف ديال الخلف، وهذا هو الكتف ديال الامام. من بعد ما قطعناهم باش نديروا لهم الكم غاغلون، فلصقناهم مع الكم يعني النموذج الاساسي ديال الكم، وخلقنا منه كم غاغلون. هذا يعني ولا اسم ديالو كم غاغلون. غاغلون مارطو، لان عندنا واحد يعني انواع كثيره ديال لي غاغلون. فان شاء الله كل مره غادي نديروا واحد الدرس باش اننا يعني نعرفوهم في الانواع ديالهم. انا كندخلوهم انا شخصيا كيعجبوني، كنديرهم بزاف في الملابس ديالي.